هديتني وردي فرجيتها لصحابي، هديتك مزهرية لكن تدارية. هديتني وردة هديتك مزهرية. احنا ليه اصلا بنهدي بعض؟ ليه بناخد هدايا وليه بنردها كلنا؟ يعني دي من الحاجات الجميلة اللي في كل الثقافات في موضوع التهادي، وعشان هي حاجة ثقافية طبعا الانثروبولوجيست حبوا يدرسوها في ثقافات بقى مختلفة كتير. طيب من اهم الناس اللي درسوا ده انثروبولوجيست كبير اسمه مارسيل موسس، عمل كتاب اسمه ذا جيفت او الهدية. للاسف ما لقيتلوش ترجمة بالعربي، بس حطيت لكم مقالات تحت كتير ملخصة الكتاب بالعربي. مارسيل موسس وانثروبولوجيست تانيين كتير اتفقوا ان فكرة التهادي وتبادل الهدايا ده بيخلق ترابط بين المجتمع وعلاقات بين افراد المجتمع. يعني احنا بنتبادل الهدايا عشان احنا جزء من المجتمع، والمجتمع جزء مهم من ان هو مترابط ان احنا في بينا تبادل هدايا. يعني انتوا عارفين مثلا الاطباق اللي نازله طالعه في العماره دي تطلع بكيكه وتنزل بطبق محشي، ممكن يتعمل عليها بحث انثروبولوجي عن فكره الترابط او التهادي في المجتمع. فكره تبادل الهدايا طبعا شيء جميل، بس مع انه يبان انه انساني وان احنا بنعمل كده طبعا من غير ما يكون غصب عننا ولا حاجه، الانثروبولوجيست بيقولوا لنا حاجه غير كده. بيقولوا لنا طبعا انه شيء جميل، لكن في قوه الزاميه فورس معينه بتلزمنا ان احنا نعمل كده. يعني مثلا اللي مخلي طنط سعاده اللي في الدور الرابع ما تقدرش ابدا تنزل الطبق لطنط ولاء اللي بعتها لها المحشي فاضي، ولازم ترجعه لها فيه المحمر والمشمر. مارسيل موسس بيقول ان القوه او الفورس اللي عامله فيه الزاميه ان احنا نرجع الهدايا ده بسبب ان الهديه فيها شيء معنوي هو بيسميه the spirit، شيء معنوي او روح، وبيسميه هاو. هاو دي كلمه من شعب الماوري اللي هم العرق الاصلي اللي في نيوزيلندا. بيؤمنوا ان الهاو او الروح او السبيريت دي اللي بتكون جزء من الهديه. لما بتهدي الهديه لحد بيكون فيها الهاو او الروح دي، لو ما رجعلكش هديه الروح دي هتلبسه. مخصص اللي بيحاول يقولوا ان الهديه بيبقى فيها جزء من الهادي. ده اللي بيفرق الهديه والتهادي عن المعاملات الشرائيه اللي في كونتكست او في عالم راس مالي. في الراسماليه الشخص لما بيبيع حاجه حتى لو هو اللي عاملها بيحصل تغريب، بتتغرب عنه، بيحصل الينيشن. لكن في الهديه جزء مهم من هي اصلا تبقى هديه ان هي ما ينفعش تتغرب، بيفضل فيه جزء من الهادي في الهديه. عشان كده حتى لو جات لنا هديه وحشه جدا بس بنحب الشخص اللي هداها لنا بتفضل عزيزه علينا، وبنفضل حاسين ان احنا عايزين نرجع له او نرجع لها هديه. وهنا يجي شغل سالنز بيقول جزء برضو مهم من فكرة التهادي هو الإحساس بالدين، وإنه الإحساس بالدين ده علشان جالي هدية وإن أنا لازم أرجعها ده جزء مهم جدا من فكرة أصلا إن يبقى في علاقات بين أفراد المجتمع. وبيقول لازم يبقى في دايما وقت بين الهدية وإنها ترجع، والإحساس بالدين ده لازم يفضل موجود. وعلى فكرة الهدايا مش لازم الحاجات بس المشتروات اللي بنجيبها في العالم الاستهلاكي الرأسمالي ده. طيب سالنز كمان قال حاجة لطيفة جدا، قال إن الهدية أصلا ليها كذا نوع اللي هو الريسيبروكال او اللي هو الهديه بتروح وبتيجي بأولموست او تقريبا بنفس قيمتها، ده العادي. يعني مثلا صاحبتك جابت لك هديه هتشوفي تقريبا جابتها لك بكام او تعبت فيها قد ايه وتعملي نفس المجهود او نفس الفلوس في الهديه وانتي بترجعيها لها. بس بيقول في نوع تاني اسمه جنرالايز او العام شويه، وده مثلا بيعملوه الاهالي. مفيش اهل بيمسكوا كده فاتوره احنا دفعنا له كده مصاريف، بس بيبقوا متوقعين بشكل عام شوية ان هو في الاخر هيبقى لطيف، هيزورهم، هيسأل عليهم، هيساعدهم لما يكبروا، لكن ما بيحسبوهاش بالورقة والقلم. او مثال تاني مثلا الفيديوهات القيمة اللي انا بقدمها لكم دي مثلا، يعني ما بحسبش بقى انا وقت وفلوس قد ايه عليها، بس متوقع شير كومنت لايك، مش متوقع مثلا الافات الدولارات يعني حتى لو انا احب ده. المهم نرجع لموضوع الدين. سالنز بيقول انه لو حد قرر ان هو يوقف موضوع تبادل التهادي هو بيحكم على العلاقة انها تنتهي، يبقى ما نزعلش بقى لما جوازات تبوظ بسبب هدايا ما اتجابتش. طيب ده يجرجرنا كده الموضوع شائك شويه، وهو الاكسشينج اوف ذا فاليبلز او تبادل الحاجات القيمه. ده بيتقال في سياق الجواز مثلا. المهر ده حاجه تقريبا موجوده في كل الثقافات، ويبدا هنا يبقى في كلام بقى عن لما بنتبادل حاجات احنا بنتبادل حاجه قدام حاجه مش حاجه قدام شخص. طب لو احنا بنتبادل حاجه واللي هي المهر قدام العروسه، ده معناه ان احنا بنقول ان العروسه حاجه مش شخص. وتيجي انثروبولوجيست اسمها مارلين ستاثرن من الانثروبولوجيست الكبار السيدات، هي عملت دراستها على الناس اللي في بابا نيوغيني، وهي بتقول ان احنا المفروض نبطل نفكر بالموضوع بشكل الدايكوتومي او التفرقه الحاده اللي عاملها الغرب انه بتبقى التبادل حاجه قدام حاجه، لا. وبتقول ان التعاملات في ثقافات تانية بتتعامل بشكل مختلف. يعني هي مثلا بتقول ان في بابا نيوغيني المهر ده مش قدام الست، مش بيقيم الست ان هي قيمتها بالفلوس، بس بيقيم ايه اللي الست اصلا بتحمله من قيمه وبتمثل ايه. يعني مثلا لو هم
هم قبائل وهي بتمثل قبيله معينه هيدفع بقيمه القبيله دي، او ان هو بيدفع مثلا مهارات معينه او خدمات معينه هي هتقدمها له لما يجوا يتجوزوا. مش شرط ده يبقى شيء حلو او شيء وحش، بس هي عايزه تقول ان احنا لازم نفكر فيها بطريقه تانية، وان هم مش شرط يكونوا متضايقين من فكره التعامل دي. طيب يجي انثروبولوجيست ممكن يكون شغله مش معروف قوي، بس قال كلام مهم قوي في الموضوع ده، اسمه ماكول. شرحه للموضوع ماركسي شويه، وبيستخدم مثل اتكلمت عنه مارلين ستاثرين على انه الرجاله في البابا نيوغيني بيهادوا بعض مثلا خنزير اتربى عندهم. هو بقى جاي يقول انه الهديه دي مش في قيمتها الغذائيه او انها اكل، انه قيمتها اللي بيقدمها الراجل بقى المال وهدومه ده في قد ايه هو عنده سيطرة على الناس اللي اشتغلت على انه الخنزير ده يكبر عنده. واهم الناس دي طبعا هي مراته اللي اخدت بالها اصلا من الخنزير وراعته في المزرعة بتاعتهم. وبيقول ان هنا الهاو او الشيء المعنوي في الهدية اللي بيقدمها الراجل بيبقى عنده كنترول وانفلونس او سيطرة على الناس اللي خلت اصلا الخنزير ده يبقى موجود. وكل ما زادت السيطرة بتاعته على الموضوع ده كل ما زادت قيمة الراجل اصلا. وانه الراجل اي نعم ممكن يكون شايف ان في دور للست ده لانه الهدية دي هي كانت جزء منها، الهدية دي هتترد له. طيب الست هيترد لها في ايه؟ بيرجع لها مش بشكل مادي، بيبقى بشكل مثلا بتكون محتاجة توصيلة بيوصلها او حاجة شبه كده. ماكول بيقول لا، في هنا استغلال. امثلة تانية بنشوفها في الثقافات كلها هي فكرة العزايم في الافراح، حتى في ثقافات في العزاء بيقدموا اكل. كل دي حاجات بيعملوها المجتمع لبعضه، بيعملوها مرة وبتترد لهم مرات كتيرة تانية، وده بيخلق ترابط في المجتمع. تلخيصا يعني في الاخر الهدايا ده شيء ثقافي ملزم، ودي من الحاجات اللي ممكن تبقى جميلة فينا. يعني ما كنتش عايزه ابوظ لكم فكره ان الهدايا اللي بتجيلكم دي ما بتبقاش كرم اخلاق بس، يعني بس في حاجه لازمه الناس ان هي تعمل كده بس اهو. وفي الاخر لو ما شفتوش الحلقات اللي قبل كده شوفوها، والحلقه الجايه هتكون اول حلقه يبقى معايا فيها حد للناس اللي مهتمه بالسوشيال وبالفيجوال انثروبولوجي، فما تفوتوهاش، وشير بقى وسبسكرايب والهدايا دي كلها يعني.